قول لي نقار جديد اسمه الاساطير الحمراء. Damn، كيفكم؟ طيب ان شاء الله بخير. عندنا هون فيه اثنين معدل اطلاق النار وفيه مخزن ذخيرة، بس ولكن سرعة الحركة بطيئه. طبعا بالنسبة لسرعه الحركة يعني اكيد ما راح تلعب ماسك السلاح وتمشي فيه طول الخريطة، لا بتمسكه بتشيل تغير كذا باللوز. Okay حبايبي، نفس الوقت نزل هون عندنا رقصه جديدة. Damn، okay قول لي قول لي ياو شيء حلو. So مثل ما انتم شايفين طيبين هون بده ثلاث جمجمات، okay، وهون بده جمجمات عشان نجيب الرقصة. طبعا انا شايف معلم والله هالبرج هذه ايام زمان كان مثل البرج ال token عم بيطلبوا ثلاثة، شيء حلو يعني تحسن جميل. Okay بس وقت هون حاطين هون شو بنزل السكنات ال phantom تبعت الحاضنة القديمة محطوط لحالهم. Okay okay، وشو في كمان هون؟ عندنا جواز ثانية على الرواق. بسم الله، تمام. هيك بسم الله شباب، نبلش بقول فيها طيبين ونبلش شباب، حطوا لنا لايكات ولاوت ونطوا. Let's go. يا سلام، اول token اول token اول token يا معلم، اول token حلو. تفضلوا القهوة يا شباب. قول لي what is this؟ Is this؟ ما في والله، فكرت فك. يلا ان شاء الله يطلع لنا ال token الثاني. يا سلام يا سلام، انا متفائل متفائل يا جماعة، متفائل متفائل من الصبح هيك يعني متفائل، فهمتوا علي شلون؟ خلينا نشوف. والله هي المشكلة شباب بالعادة لما يكون الوضع هيك. هي الحقيبة كمان صراحة يعني ما شفت الحقيبة معلم باللوس، ما يعني عندي حقيبة الثانية شباب. Okay جتنا الرقصة، لازم نروح نعملها تثبيت عشان ما تنزل تحت بعدين تم الساعة ندور عليها، وفهمتوا علي شلون. Okay هات لنشوف. وين الرقصة؟ أين هي الرقصة يا ول؟ اي هي هي، راح نحطها. شو هي الرقصة هي؟ يا سلام، هي رقصة السلاح. Okay هي رقصة التحياتي حياتي، نحطها هي هون مكانها معلش. ونشقلب الوضع، نشقلب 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 الوضع. وين؟ خلينا نشقلب. ايوه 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 ايوه، ايه ده؟ ايوه ايه ايوه والله. Okay نجي لهون ونكمل نشوف شلون الوضع يا معلم. إيه صح، سكرت فيه تحت بالزاوية السحب. قول لي. Oh nice. طبعا هون في عندي اشياء نقدر نبدلهم، نعمل اختيار سريع بيعطيني بدلهم اياه ب 10 لفات. لكن انا يعني حاسس انه الوضع ما راح تجيني ال token الاخير، يعني دائما هيك معلم بيرفع الضغط شوي. No please يا زلمة. Okay okay خلص هلا انا يلا خلص خلص طلعت ال token. شوف شوف طلع لي skin. طيب ما بدنا ال skin عليك. شو هي؟ هي شو اسمه؟ حبيبي والله. بس هوني باخذ زلدة، ليش هيك حاسس هيك غير مملوكة بس؟ لا معلم نطلع على خزن skin معلم، ما بدنا من البث شد من كان معلم سكر الخليج. Okay اختيار سريع سول. ايوه غير ولو تو عليه. Okay يلا token غير معلم مرض دائما دائما token ين، اول token ين باللوس، الا ال token الاخير يا زلمة هيك بتعقد. هذيك المرة ما تعقد معي، هلا تعقد معي. Okay يا الله قول لي ضد الضحيكة يا زلمة. وبعدين ولو come baby come او هذا هو. اوه طلع لي البنت، nice حسنا ما في مشكلة. خلاص هي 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 هو ال token، ال token يا ول، ما يعطينا ال token، token يا ول، ما في token damn. Okay ما في مشكلة، نجي لهون نعمل اختيار سريع، ناخذ هاي نعمل حصل لفة، طلع لي skin مرة ثانية حبيبي والله. يا سلام يا سلام، هذول معلم نطالبهم في الخزنة كمان. Okay نعمل اختيار سريع من لا فتحت انا damn. يلا معلش عم تحوله لل skin شو اسمه لل token الاحمر. بعدين معك ولو يا ربي يا رب والله شكل الحظ نحس اليوم، حظ نحس يا شباب، ليش هيك؟ حظ نحس. يلا يلا ولو please oh bro please man oh no. ما يا شباب والله الحظ النحس. ال token الاخير يا زلمة، يا رب بيتك يا جدع. او يلا لا حول ولا قوة الا بالله يا جماعة. ايه الحظ؟ لا اليوم معلم، لا اليوم معلم الحظ يعني عن جد فوق النحس. يا ربي. حسنا حسنا، اختيار سريع وطلبي احسن. please bro. والله يا شباب، والله يا شباب ما اعرف شو بدخلكم. very bad، very very bad. بدنا نجرب لا غير ولو. يا ربي. نعيش. نعم. ليش؟ لماذا تفعل هذا كذا معي؟ هذا هو. يلا هذا هو. يا جدك والله شفته عدى من عندي. الله يخرب بيتك يا جدع. سريع لف. والله ما في شيء. شباب يا شباب والله يعني شو بدنا نعمل يا شباب؟ اها واخيرا. الله يخرب بيتك يا تمرد يا نسفت توك التمرد. خرب عقلك يا زلمة. well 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 well. okay هات نشوف ال skin. damn تزويد على السريع، تزويد على السريع ونروح نجرب جد ابوه مالنا. تعالوا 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 تعالوا. وين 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 قبضة ال shotgun؟ وينه؟ لا بدنا السلاح الثاني. وينه هذا؟ وينه؟ والله شوي يعني ماني بصحصح، لا تاخذوني. وينه هذا؟ وينه هذا؟ وينه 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 وينه؟ what well يا well، وينه يا well؟ معقول وينه بندقية الرمي؟ والله بتغيرين اشكال الالوان، مش هيك ما ضيعت شوي. okay هذا شوف، هذا عندنا يا في اثنين معدل اطلاق النار، مخزن ذخيرة، يعني طلقات سريعات وطلقات كثيرات وطلقات سريعات. هذا عندنا فيه الضرر، هذا يمكن هذا كنت مستخدمة انا. وعندنا هذا فيه سرعة ومدى تبع هذا تبع بروفيسور. ولا والله معلم بدنا نشوف هذاك ال one tap تبعه معلم شلون صاير بال one tap النكار. هات لي نيجي لهون قطع تدريب معلم. حمي اصابعنا هيك من على الصبح باللوز. let's go. يلا يا well انت داخل يا داخلنا يا داخلنا يا داخلنا بلو. okay اشوف رقصه هيك معلم على الخفيف. ايو ايو ايو. هات نجي. قول لي قول لي قول لي قول لي ايه الحلاوة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ هذا نجي لهون نشوف النقار الجميل. يا نقار يا نقار، خلينا نجرب عليه على صاحبنا معلم. okay. اوه اوه 72 72. ماشي ماشي بالنسبة للسرعة والله بضرب سريع ماشي ماشي. لا بس قول لي قول لي يا ولد تعالى. اوه وانت باللوز، الله عليك والله شباب اللوز. ايوه ايوه 72 من البعيد. والله يا شباب شوف ال one tap عندي شلون صاير، بما انه معلم اللاعب عندي قلان. اصبر شوي، جنبي على اليمين هذا معلم جايب ال shotgun شواني. شو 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 بدرع، شو بدرع تحت، شو بدرع والله يا معلم. اي اي يخرب بيتك. نشوف هذا معلم 72 72 72 جرب. okay okay اي هات لنشوف هون الجميل. نشيب 75 من بعيد عم بضرب. ماله صاحبنا MP 40 الجميل. السلام عليكم، بدنا نجيب له، حابب اجيب one tap شباب، انا حابب اجيب one tap. اي بدي اجيب one tap. يلا تحدي ال one tap عليه بال هذا جميل. والله انا noob انا noob انا noob انا noob انا noob انا صاير noob. وهي one tap حلو يعني عليك. والله شباب عدد. اوه ها يا سلام. اوه لك انا بلشت اشوي حمي اصابعي، انا قلت لكم نحمي الاصابع يا شباب، حمي الاصابع. لكن ها خلص قلت لكم شباب مسالة تحميه الاصابع. حبيت اصابع معلم، شفت ال one tap ات بلشوا يطيروا معلم. okay مو يكتبوا تعليقات معلم بعدين قلت ختمت الزيت. لا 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 لا، تحميه اصابع، تحميه اصابعك، تك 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 headshot ات. لكن so طيبين، الله يسعد اياكم. هيك بيكون تمام مقطعنا الخفيف لليوم، ان شاء الله استمتعتوا معنا. جربنا فيه نقار جديد ماشي مش سرعة، يعني فيه سرعة حلوة. واذا مش مشترك اشترك معلم. اشوفكم على خير. yep اليوم جمعه، جمعه مبارك عليكم حبيبي والله.